Mauritaniens، message برك لخاوتنا الموريتانيين، تاكلوا في الغلة وتسبوا في المله، يعني ما لعبتوش كاع بالون، وكي لحقتوا l'Algérie وليتوا تعرفوا تلعبوا بالون. بصحتكم، واش غنقول لكم؟ هذا كاع روراوة. بصحتكم. روراوة، قلت حاجه، روراوة ولا قجع هكذا ويا النهار تتكشف فيه يا روراوة. ما راكش حاب بلماضي، ها اقعد فيها انت يا بكر. Politique. انا بلماضي تاخذ رايي، والله frère، vas-y، prends tes bagages et pars، parce que والله si tu vas تريح معاهم هنا تهبل. نهار طول انتم في البلاطوات، نهار طول انتم تعايروا في بلماضي، نهار طول انتم تعايروا في les joueurs. احنا نسيبورتي وانتم ضد البلاد. من اللي خسرنا مع الكاميرون وانتم تاكلوا لنا في لحمنا، من اللي خسرنا مع الكاميرون وانتم عقاب بلماضي، عقاب l'équipe nationale. شكون يحملكم؟ حنا match ما قدرناش نتفرجوا. بلماضي روح روح، انا تاخذ رايي، روح، اقسم بالله، parce que هادو راهم يصابوطيو فيك وعلى راسهم روراوه. لعب فلان، لعب فلتان، النرجسي هذاك روراوه خماج. روح بلماضي، روح روح، خليهم، روح. ما طيحيش، مشيت لبيتي. واش الهضرة؟ كيف تطيحي على بلماضي؟ اش بك انت؟ ديالي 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 ديالي، رانا في ال live، راه يطيح ديالي. مريضه مسكينه، مريضه. المهم احنا نقول انا كمواطنه جزائرية، كمشجعه، الله غالب.